اسمع يا ولد، لا تحكي معي بهيك موضوع. بكفيش اللي سويته فيه وجاي طالب بحقوق؟ ابنك وبدك تحرمه انت حر. انا شو ذنبي؟ انا بدي ارضي. بدك ارضك مشان تبيعها ويصير فيك اللي صاير بحماد. يا سلامة، ابيع اشتري انا حر. مثل ما طلبت البشير بدك تطوب لي. لما تصير مثل بشير ما بيضيع لك حق. على دوري يا ابو صالح صاير تعرف الحقوق. الحمد لله اللي فتح عيني على الحق. وما دام عيونك مفتحه على الحق، انا وين حقي؟ صفي نيتك يا عامر، وحقك بايدين امينه وما بروح. ظلك قول لي ايدين امينه وخاينه، ليش هو صالح ابنك وانا لا؟ انتوا الاثنين ولادي، بس صالح بحافظ على الارض اكثر منك. هيك يعني بدك صالح يتحكم فيه؟ اتفقتوا علي وعلى امي، طلقت امي وضيعت حقها، وبدك تحط رقبتي بايدين صالح؟ بس انا رقبتي مش فارته الكو، وبعرف كيف اتفاهم مع صالح. اسمع يا صالح، حقي بدي اياه. حقك؟ حقك فيش؟ حصتي من الارض بدك تطوب لي اياها، ويكون بعلمك انه ما بتخلى عن شبر منها. طيب اهدى يا عامر اهدى، ومش هيك الناس بتتفاهم؟ ما في تفاهم بيني وبينك. ارضي وارض سلامه بدنا اياها. بالقوه يعني؟ ايوه بالقوه، لانك مش جايب المليح. بتظلك اخوي وعيب نمد ايدينا على بعض. مش اخوك ولا بعرفك. طيب اهدى يا عامر وفوت خلينا نتفاهم. اسمع، ترى انا عارف كل لعباتك، ساهي وداهي، لا بدي افوت ولا بدي اتفاهم. وهالساع بدك تروح تطوب حصتي. يا زلمة روح. اروح؟ مد ايدك علي يا عامر. بدك ايدك علي يا عامر. صالح يا خريج السور. صالح يابا، دشر يابا، مشان يابا. يا دشر يا صالح. صالح دشر يابا، دشر يابا. بس يا عم، بس يا عم، بس يا ولاد، بس مشانك يابا. طيب بنتقابل يا صالح.